التربات بالجماعة التربات القيادة التربات دائرة إملشيل عملت ميدلت ودات الرباط لأن هي المظاهرات وطنية عندما الصحراء ديما الصحراء مغربية ديما الصحراء مغربية، لأن خدو الصحراء هذا ما خدا الأم، يعني أن الإنسان ما بعد الأم التي تلد الإنسان فأمنا هي الأرض. فتحيا الصحراء المغربية ويحيا الملك. القلعة نشكر على حسب تجمع سيدنا والبانكيمون البانكيمون يعني نشكر نكون الصحراء مغربية راه ديما مغربية. عاش الملك عاش الملك. نحن ساكنة آيت ملول وجمعيات المجتمع المدني بالمدينة جئنا اليوم إلى هذه المسيرة المليونية التي ينظمها الشعب المغربي كافة من أجل التصريحات التي قام بها بان كيمون ضد الصحراء المغربية، ونقول الله الوطن الملك والصحراء مغربية وغادي تبقى مغربية إلى الأبد. مدينة القلعة غادي جينا فيها من مختلف الشرائح ديال المجتمع المدني، يعني كندو حنا في التصريحات اللي كان قام بها بان كيمون في التصريحات ديالو، وحنا راه الصحراء مغربية وكنموتوا على الصحراء ديالنا، ويعني الصحراء للابد. حنا الصحراء صحراء مغربية والمغربيه الصحراء، وحنا تحت اللواء ديال جلاله الملك نصره الله وعاش الملك. جينا الجمعية من تطوان طلبه الحي الجامعي، جينا باش نرجعوا الصحراء المغربية ديالنا والملك ملكنا والله يخليه. حنا جينا من مراكش، جينا باش نشاركوا في هذه المسيرة باش نضادوا بانه بان كيمون بانه حاس بوليزاريو باش اللي قال غير معقول ما خصوش يقول هكا. كنتمناو ما يبقاش في هذاك المسير ديال وكنتمناو المسيرة تبقى مغربية. الله ينصر سيدنا. سكان العمالة ديال سكان آيت ملول جمعية اتحاد الخياطة كنستكروا هذا العمل اللي قام به اللي صرح به بان كيمون وعايش الملك والصحراء مغربية. منطقة آيت ملول أفتتاح رئيسة جمعية نساء العهد الجديد وكل غصب مشكل باش نبرهن الصحراء تبقى مغربية وستبقى مغربية. جينا لو الكلام الباغي ديال السي بان كيمون، حنا مع بلادنا الشعب راه كاين، ولكن ما كاينش اللي منظمات الشعب، فهمتيني؟